وين نسافر اخويا؟ اخي على بالك 5000 باه نركب لل SNTV وما عنديش. مسافرين رايح entraîner، يعني في الصاله تاع الحديد عندي 4 ايام اللي بديت، ايوا ما على بالكش. لا، ما على بالي، لا كاينه الصاله تاع الكرامات هنا. في الصاله تاع الكرامات. انت بالكرام تاع لا هزوز. يا أخي. انت ما شفتيش كيف بديت نطلع les dorsaux، les morceaux. شوف فيك الله الايام يبارك. هادو مانيش قاعد نطلع في العقلية جديده، شما نبدلها مع الجماعة اللي كيما نتايا، ولا تروح معايا، هيا تروح معايا كش ما تنقص شويه، شوف الشمال. الله يبارك. ايوا انا درت بكري في ال sport، حبست على بها. انت درت sport بكري؟ درت بكري انت sport. zéro compteur اخويا، انت ملي خلقت ما جريتش، ما نلعبك لا على ال moral لا والو. الصراحة راحه، انت لابك باه تنقص لازم يفوروك كيما تريسلي، الله يدي saucisse الزار والله نفهم لك، يا ربي تنقص. تبان لي جات فارس. ما جات ما والو اخويا، راني bien. قاعد تريسلي تبان لي جات. الايام هادو نبدا نشف، ايه تشمال نلقى عندك sac à dos، خلينا نروح والله. شوف، والله انا عندي هذه باكا نحط فيها الصرف اليوم، الله ما نسعد روم محرق، هاك دي فيها حوايجك. مسخر بيا بيه نحط فيها. هذه هي sac à dos تاع la taille تاعك، فاهم فيها الحوايج بعدين خرج. وين تخرج؟ بعدين وين خرج. رايح؟ رايح. انا ما نعيطش. لعبت انا لي ما المورا. نوضش انا منا. بعدين خرج. ما تخرج براكي كلش وروح لي، هذا هي انت ثاني la taille تاعك. هيا على خير. يا براكي كلش جيب بياش هذا، روح الله يسهلك. نلقاو في الخير. يا روح برك، روح على خير لا في الشر. والله العظيم راني في حاله اللي صاير انت لا ربح. كي وصلتنا شهر اخويا السيد كما صرح. والله ال côté complet وجع فيا، استرقتني. وين côté تاع شيفور؟ بصح انت تانيك ما تتبعش التعليمات، كيف انا مولا خبره عندي 4 ايام في صلاة الحديد. 4 ايام ولا خبره فارس، 4 ايام ولا خبره. واش شاك فيها بالك l'hernie ولا كاش ما حاجة. يعني بالنرمي. مش هو. قادر يكون ال bloc مشقوق ولا كاش soupape معوجة. نضحك معاك والله غير نضحك معاك. عيط لك sac à dos جبتها من تاعك. واش غدير بها صاحبي؟ ريا برك sac à dos جبتها. نجيبها لك في الليل نجيبها. عيط لي كاش فرود ديني نروح، ما بقى حتى ما تعيطليش في الليل لا سهره لا والو، عيط لي كاش فرود ديني نروح. كاش فرود يديك تروح. إيه. bon prime دقيقة. تمسخر برك. دقيقة. تمسخر. هلا ابراهيم، لاباس والله bien الحمد لله. اسمع، اذا تقريبا روح نوصلوا السيد بيه، يروح وصلوا انت وحدك برك. هاي هو هنا. هيا. أو جايين، دقيقة مش بعيد دقيقة. نخرجوا لهم انا مش هما بعيد. هاي هاي. والله في station. هيا روح مشي درج بعقلك برك يرحم. هيا. هيا لا خير. هذا الفروض صاحبي. صاحبي ما تقلقش يا خويا، ها جديدة ها ها. هذا.